للرجال والنساء، تناولوا زيت الزيتون بهذه الطريقة الصحيحة. وضعه في هذا المكان كل ليلة قبل النوم. يعالج البروستاتا ويقوي الجسم ويجعلك بقوة 100 حصان، ويعالج أمراض القلب والتهابات الكبد، ويحسن مستوى السكري في الدم، ويعالج ضغط الدم. وسوف تستعيدون شبابكم وصحتكم حتى لو كنتم تبلغون من العمر 80 سنة. ولكن قبل أن نبدأ، فضلا وليس أمرا، صلي على النبي وادعمنا بإعجاب لنستمر بتقديم المزيد من الفيديوهات. وإذا كنت تناولت زيت الزيتون ولو لمرة في حياتك، اضغط لايك. ولو كنت من المتابعين الجدد، لا تنسى الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس لنعرف عدد الأشخاص المهتمين بهذه النوعية من الفيديوهات. مرحبا بكم من جديد. فوائد صحية مذهلة لزيت الزيتون: يقي من أمراض خطيرة. معلومات صحية لم يخبركم بها أحد من قبل. كشفت دراسة طبية حديثة نشرت نتائجها في مجلة الكلية الأمريكية لأمراض القلب الفوائد الصحية المذهلة التي تعود على جسم الإنسان من خلال تناول زيت الزيتون. ووفقا لموقع سكاي نيوز عربية، يساعد زيت الزيتون على تقليل خطر الوفاة بسبب أمراض القلب أو الرئة واضطرابات الدماغ والسرطان، عند إضافة أقل من ملعقة كبيرة منه إلى نظامنا الغذائي. وأظهرت البيانات الخاصة بالدراسة أنه وبمقارنة النظام الغذائي للمشاركين الذين نادرا ما يستهلكون زيت الزيتون ومن لا يستهلكوه أبدا، فإن أولئك الذين أضافوا نصف ملعقة كبيرة أو أكثر إلى طعامهم يوميا كانت لديهم مخاطر أقل بنسبة 19% للوفاة بسبب أمراض القلب. وقال الباحثون إن ذات الفئة، أي التي أضافت زيت الزيتون لغذائها، كانوا أقل عرضة للوفاة بالسرطان بنسبة 17%، وأقل عرضة للوفاة بأمراض الرئة بنسبة 18%. وارتبط هذا المستوى من استهلاك زيت الزيتون أيضا بانخفاض خطر الوفاة بنسبة 29% بسبب الأمراض العصبية مثل الزهايمر وباركنسون. كذلك أشار الباحثون إلى أن استبدال 10 جرامات أو أقل بقليل من ملعقة كبيرة من زيت الزيتون يوميا بنفس الكمية من السمنة والزبدة والمايونيز ومنتجات الألبان قلل من خطر الموت المبكر من جميع الأسباب بنسبة تصل إلى 34%. وتعليقا على النتائج التي توصلت إليها الدراسة، قالت المؤلفة الرئيسية للبحث مارتا جواش فيري: النتائج التي توصلنا إليها تدعم التوصيات الغذائية الحالية لزيادة تناول زيت الزيتون والزيوت النباتية الأخرى غير المشبعة، حسب ما نقلت وكالة UBA للأنباء. وشملت الدراسة تقييم بيانات 60,582 امرأة و31,801 رجلا على مدار 28 عاما من البالغين المقيمين في الولايات المتحدة الأمريكية. وتم تقييم الأنظمة الغذائية للمشاركين من خلال استبيان كل 4 سنوات، حيث سألوا عن عدد المرات التي تناولوا فيها أطعمة وأنواع معينة من الدهون والزيوت، بالإضافة إلى العلامة التجارية أو نوع الزيوت التي استخدموها للطهي وفي السلطة والمضاف إلى الطعام أو الخبز والمستخدم للخبز والقلي في المنزل. وتوصلت البيانات أيضا إلى أن أولئك الذين لديهم استهلاك أعلى لزيت الزيتون يميلون إلى أن يكونوا أكثر نشاطا بدنيا، وكانوا أقل عرضة للتدخين، وكان لديهم استهلاك أكبر للفواكه والخضروات مقارنة بمن يتناولون كميات أقل. تناول ملعقة من زيت الزيتون يوميا يقلل من خطر سرطان البروستاتا. سرطان البروستاتا من أكثر أنواع السرطانات انتشارا في العالم، ويعتبر السبب الثاني عالميا في عدد الوفيات عند الرجال. كما أثبتت الدراسات الطبية الحديثة إن مرض سرطان البروستاتا من أكثر الأنواع انتشارا بين الرجال، وتزداد احتمالية الإصابة به مع التقدم في العمر، مضيفا أن سرطان البروستاتا لا يكون له أي أعراض ظاهرة، لذا لا يتم اكتشافه في بدايته، ولكن بعد أن ينتشر الورم على البروستاتا من الخارج. ومن أهم أعراضه صعوبة في التبول وتورم في الساق. أما إذا كان السرطان في مراحل متقدمة، فيمكن للمريض أن يشعر بالآلام بالعظام وضغط على العمود الفقري. وثمة أكثر من طريقة لعلاج الإصابة بسرطان البروستاتا، منها التدخل الجراحي أو استخدام المنظار لاستئصال الورم إذا كانت الإصابة بسيطة. أما إذا كان الورم منتشرا، فيتم استئصال غدة البروستاتا
البروستاتا بالكامل، وهي لا تؤثر على القوة الصحية للرجال ولكنها تصيبه بالعقم. وعلى الرغم من عدم وجود طريقة محددة للوقاية من الإصابة بهذا المرض، إلا أنه يمكن الحد من خطر الإصابة من خلال ممارسة الرياضة يوميا والحفاظ على نظام غذائي متوازن. ونشير إلى دراسة حديثة أثبتت أن الرجال الذين يتناولون الدهون غير المشبعة النباتية مثل زيت الزيتون وزيت اللوز والمكسرات يكونون أقل عرضة للإصابة بسرطان البروستاتا بنسبة 29%، وإذا أصيبوا بالمرض فإن نسبة استجابتهم للعلاج تكون أكبر مقارنة بغيرهم ممن يتناولون أطعمة دسمة أو دهون مشبعة. كما أن إضافة ملعقة صغيرة من الزيت على الأكل يوميا قد يقلل من احتمال الوفاة بسبب سرطان البروستاتا بنسبة 29%، ويقلل احتمال الوفاة بسبب أي مرض آخر بنسبة 13%. لمريض السكري فوائد متعددة يقدمها لك زيت الزيتون. يحتوي زيت الزيتون على الكثير من العناصر والمغذيات التي تجعله يساعد في علاج الكثير من المشكلات الصحية، ويعد مرض السكري من ضمنها. واعتماد مريض السكري على زيت الزيتون في الروتين الغذائي اليومي يساعد كثيرا في التحكم في نسبة السكر بالدم. وسنعرض لكم في هذا الفيديو فوائد زيت الزيتون لمريض السكري وفقا لمجلس مرض السكري الصحي. كيف يمكن لزيت الزيتون أن يساعد في مرض السكري؟ يمكن أن يساعد زيت الزيتون في مرض السكري بعدة طرق. زيت الزيتون غني بمضادات للأكسدة. يمكن أن تساعد مضادات الأكسدة في تقليل الضرر الناتج عن الإجهاد التأكسدي الناجم عن ارتفاع مستويات السكر في الدم، وبهذه الطريقة نقلل من مخاطر مضاعفات مرض السكري بما في ذلك اعتلال الأعصاب السكري واعتلال الشبكية العصبية وارتفاع ضغط الدم وأمراض القلب. زيت الزيتون غذاء مضاد للالتهابات، نظرا لأن الالتهاب هو أصل معظم الأمراض المزمنة إن لم يكن جميعها، فإن استخدام زيت الزيتون يمكن أن يقلل من هذا الالتهاب والأضرار التي يمكن أن تلحقها الالتهابات طويلة الأمد بالخلايا. يعتقد أن الالتهاب طويل الأمد يلعب دورا مهما في مرض السكري. ومضاعفات مرض السكري: المادة الأساسية في زيت الزيتون التي تعمل كعامل مضاد للالتهابات هي الأوليوكانثال، والتي تعمل على نظام إنزيم COX بطريقة مشابهة للعقاقير غير السترويدية المضادة للالتهابات مثل الأيبوبروفين. يقلل زيت الزيتون من خطر الإصابة بأمراض الأوعية الدموية والقلب عن طريق تقليل الالتهاب. حماية كوليسترول البروتين الدهني منخفض الكثافة والذي يطلق عليه الكوليسترول الضار. يقلل من مخاطر تجلط الدم، يخفض ضغط الدم، يقوي بطانة الأوعية الدموية، يحتمل أن يحمي من مرض الزهايمر. بشكل عام يوصى بشدة باستخدام زيت الزيتون البكري الممتاز. يمكن استخدامه على السلطات ووضعه على الخبز واستخدامه في الطهي، على الرغم من أن استخدام درجات حرارة منخفضة قد يوفر أفضل الفوائد، لأن هناك فرصة أقل لضرر الحرارة للدهون الموجودة في زيت الزيتون. كيف يساعد زيت الزيتون في علاج الإمساك؟ يعد زيت الزيتون أحد أفضل الزيوت التي يمكن أن تساعد في علاج الكثير من المشكلات الصحية، إذ أنه يحتوي على العديد من المعادن والفيتامينات وكذلك الدهون الصحية ومضادات الأكسدة، ويستخدم منذ القدم في الطب الشعبي. وأكدت بعض الدراسات أن من ضمن الفوائد العلاجية لزيت الزيتون تنظيم عمل الأمعاء وعلاج الإمساك. وسنعرض لكم في هذا الفيديو فوائد زيت الزيتون لعلاج الإمساك وفقا لميديكال نيوز توداي. كيف يمكن علاج الإمساك بزيت الزيتون؟ قد تساعد ملعقة من زيت الزيتون كل يوم في تخفيف الإمساك عندما يكون البراز صلبا وجافا ولا يتحرك بسهولة عبر الأمعاء. قد يكون زيت الزيتون طريقة آمنة وصحية لتحريك البراز مرة أخرى وتخفيف الإمساك. يمكن للدهون الموجودة في زيت الزيتون أن تساعد في تنعيم الأمعاء مما يسهل مرور البراز. يمكن أن يساعد أيضا البراز على الاحتفاظ بمزيد من الماء مما يجعله أكثر ليونة. ملعقة كبيرة من زيت الزيتون تؤخذ على معدة فارغة في الصباح قد تخفف الإمساك لكثير من البالغين الأصحاء، ومع ذلك لا ينبغي أن يأخذ الناس أكثر من ملعقة واحدة لأن هذا يمكن أن يؤدي إلى الإسهال والتشنجات. وجدت دراسة أجريت على 50 شخصا نشرت في مجلة التغذية الكلوية في عام 2015 أن زيت الزيتون وزيت بذور الكتان والزيوت المعدنية كانت جميعها فعالة بنفس القدر في تخفيف الأعراض. وكما أشارت التقارير في المجلة العالمية لأمراض الجهاز الهضمي في عام 2012
2010 إلى أن زيت الزيتون وزيت اللوز الحلو يمكن أن يعملوا كملينات إذا تجاوز تناولهما القدرة الاستيعابية للأمعاء الدقيقة. الفوائد الصحية الأخرى لزيت الزيتون: زيت الزيتون ليس مفيدا فقط للإمساك، ولكن له فوائد صحية أخرى أيضا، والتي تشمل ما يلي: عنصر أساسي في نظام البحر الأبيض المتوسط الغذائي، ويرتبط هذا النظام الغذائي بانخفاض مخاطر الإصابة بأمراض معينة. زيت الزيتون يحتوي على مركبات الفينول التي لها تأثيرات مضادة للالتهابات ومضادة للميكروبات ومضادة للأكسدة. قد يساعد زيت الزيتون على خفض خطر الإصابة ببعض الأمراض مثل الزهايمر أو مرض باركنسون، وكذلك مرض السكري وأمراض القلب وبعض أنواع السرطان والتهاب المفاصل. توصي جمعية القلب الأمريكية بتناول زيت الزيتون لتحسين صحة القلب بسبب الدهون الأحادية غير المشبعة الصحية للقلب. يحتوي زيت الزيتون أيضا على فيتامين ه، وهو عنصر غذائي مهم يساعد على منع إنتاج الجذور الحرة ويلعب دورا في دعم جهاز المناعة. ما عدد ملاعق زيت الزيتون المنصوح بها يوميا؟ للإجابة عن التساؤلات حول كمية الزيت التي ينصح باستهلاكها للفرد، يشير العديد من أطباء التغذية حول العالم إلى أن الاستهلاك اليومي المنصوح به هو 40 ملي لترا أو 37 جراما، وقد تصل الكمية النهائية للاستخدام اليومي 46 جراما. وهذا كان كل ما لدينا اليوم. شكرا لكم على المشاهدة، وإلى اللقاء.